مرحبا بكاع الناس الغالية في قناة بوشعيب والضاوية. ما شكون راه يصوني؟ ايمان تراها كيشوفي لي هاد النمرة ديال من اللي بحال ديال الخارج. لا واه ماما ديال فرنسا، ديال فرنسا ما عندي تما حد. شكون غادي يكون؟ الله يسمعنا سمع الخير. الو شكون معايا؟ خالتي عيشة، أنا هشام. واش هشام ديالنا؟ واه خالتي راجل ميلودة. ايه ها ولدي اسمح لي والله ما عقلت الصوت. كي راك يا ولدي، واش اخبارك؟ الحمد لله خالتي، غير سمحي لي بغيتك غير تكلمي لي ميلودة، راني نصوني لها وتقطع عليا. تقطع عليك؟ لا ولدي شوف كي صرات وصافي لذاك التليفون، ما هي مصحة وهي طراعي فيك عاد ضرب لها. لا كنت نهضر معاها في واحد الموضوع وتعصبت وقطعت عليا، عييت نعاود والو كل مرة تقطع. ها شوفها ولدي ما ديرش عليها الله يرحم الوالدين، راها غير تخنت عليك واها دور وك دير عقلها غير عقل الصغر واها. لا خالتي والله ما ندير عليها، غير ما بغيتهاش يبقى خاطرها عليا. يا دروك تولي قلبها ابيض بنت خويا وانا نعرفها. وما قلتليش على من دابستو. ايه ماما غير قلت زعما على ما دابستو دروك توليو. ان شاء الله خالتي، الا كانت حداك كلميها لي الله يرحم الوالدين. صافي واخا. ميلودا ميلودا، ها فين راك اللي؟ اها راني هنا. رواحه اللي راجلك راه بغا يهضر معاك. ها ما نهضر مع حد، وقولي له يصيفط لي باه يجي يديني يجمع صوالحي، ما بقى عندي ما ندير به. ويلي ويلي. ولدي، قالت لك راها عيانه شوية من بعد تهضر معاك. صافي واخا، غير تولي مليحة قوليها لي وتصوني لي الله يرحم الوالدين. صافي غير تهنا ولدي، وها بالسلامة بالسلامة. يا ويلي استغفر الله، شتي التبهدايل اللي دارت لي؟ قلت لك البارح خليني نصنت واسمو راهم يديروا وانتي ما خليتينيش. لا شي حاجة تما راهم يكونوا غير يتناقشوا على شي حاجة وصافي، يتناقشوا على شي حاجة وصافي. لا لا هادو مازال كاع ما داروا في الطاجين ما يتحرق، ما عاشوا مع بعضياتهم لا شهر لا عام لا عامين وراهم بعدا يدابزوا. لا لا هادشي ما يعجبش. مشي نشوف مالها، راه تبقى دير لي شي تبهدايل، راه بنت خويا وانا نعرفها. ترى قولي لي علاش ما بغيتيش تجي؟ واش راني نهضر معاك ولا راني نهضر مع الحيط؟ مال كان مبجوقه، واش تزاد عليك؟ واش عندك شي عقل ولا ما تسعايش؟ خليني عليك يا عمتي، ما فيا ما يهضر. شوفي يا عييت نسايس معاك والو، ديري عقلك ولا بالاول خلي بلاصتك اللي يعرفوا للزواج، ماشي صحاب لكم الزواج هو الدفوع العماريه والتبدايل والدقه المراكشيه. شوفوا راسكم ما تقدوش للزواج، كاين اللي يقد عليه ويعرف له. والله الا صافي عمتي غير خليني عليك. الهضرة ديال الصالحة ما تعجبكمش؟ واش تدار لك تتمرضي هكا مسكين؟ صبتي اللي يتهلا فيك ويخاف عليك، ها ودرتي القرون قاتلها التماره ديال الغربة وتزيدي له انتي. عمتي انتي ما راكي عارفه والو، غير خليني عليك وصافي. ايوا قولي لي بغيت نعرف حتى انا، فهميني ايه. ماما مالكو ياك لاباس؟ مالها تبكي ميلودا؟ هانيه تبعتيني حتى لهنا، روحي عند صوالحك، روحي الا كان شي ما تقضيه، روحي. ايوا ماشي قلتي لي التصنت ماشي مزيان؟ فين راكي غير مخزونه؟ واش ما تواجبيش تا الواجب؟ من قبيلة وانا نلغى عليك. خالتي وقيله لؤي كان يبكي وما سمعتلكش، كنتي تلغاي عليا؟ ما تزيديش على خشبتك اليوم العواشر، كان بوج مع بو يبكي. امي انتي نلغى ليلة ليلة وتصمتي وديري روحك ما تسمعيش. ايه واش غير دروك شوية كنت في الدوش وقيله، علاش ما سمعتلكش؟ ايه في الدوش بالسوايح. ايوا معليش. زيد خالتي قعدي. لقيتو حتى فين تقعدوا نتوما ونزيد انا، وتديروا النفس وديروا الدار، عادوا عرضي عليا. ما كرهناش خالتي من فمك لسيدي ربي. بغيت نسقسيك واش ما تغميتيش في هذا البيت كنتي كي داك الولد؟ راني درت العبوس في بلاصتكم، خرجوا شوية للصاله يضرب فيكم شوية العوين. خالتي غير ما كان بوغي، خرجي ذاك الولد يتعون شوية راه طاب بالحموان. واخا خالتي واخا. ايوا قولي لي، انتم ما تخموا في العيد، ما تخموا في الحولي، ها؟ والو، ربي يجيب ربي لا تجيب. ما عندوش يا خالتي، قلتها له قال لي ما عنديش. ما عندوش يا خالتي؟ ايوا على من راكو تاكلي؟ واش امك بعدا لغات لقاتك روحوا تعيدوا ولا والو؟ لا خالتي، ما غادي تعيد هاد العام في دار جدي في العروبية. زيخ نتوما هكذا سلالة، غير شي يعيد عند شي حتى المول شي. ها تصنتين عندي تصنتين نقول لك. راه بوشعيب جاب واحد سيدي حولي قداش مسكين، جابو على سواد سعدو، غادي يمشي غير في دياولها اللهم فيكم ما بعدا. بصح شوفي قولي الميمون بلاتي مين يجيب قول له يصرف شوية، يجيب بعدا غير السفافد، يجيب الشوايه، يجيب شوية الفاخر، المهم غير بعدا رانا عاونا قبالت خوه، كاع خوه ما يقول والو. يا انا نقول لك بعدا غير قبالت مرت خوه، والله ما نرضى قبالتها في بلاصتكم. واه راه تشوفيها غير ساكته سوليني يا انا، اوه راه النار تحت التبن غير ما تبينش. عاونوا غير باللي كان تا نتوما ولا كاع والو. واش غير هما ساكتين وانتوما جبرتوها بي جناتي والناس؟ ايوا لا ماشي هكا يديروا الناس ولا لا؟ واخا خالتي. ومالكي مدليا شنايفك تقولي لي واخا خالتي؟ ياك ما ندقرتي هانيه، راني نهضر معاك ونندم. ايوا خرجي شوية تعوني، راه داك الولد كاع غمل. واش غير انتي غماليتي بغيتي كلشي يغمل معاك؟ اوف اوف اوف. يا بردي شكون راه يدق؟ والو يا انا ما نقعدش نتصنت لعظامي. يا شكون؟ يا بردي واش ما تقعدوش في ديوركم شوية؟ واش هاد الحمان يضيفوا فيه الناس؟ يا شكون اللي راه يدق؟ احلام مالين الدار. يا بردي هذا صوت الراجل، ما اين يكون مول الضو ولا مول الماء، هذا وقتهم. إيه راه تما شي 4 ديال الورقات. ها بويا يا بويا يا بويا، ها راني جاية راني جاية وكا راني جاية. ها ايه هذا ولد خالتي جمعه. يا زيد زيد مرحبا بك. يا بسم الله راه هنا ما بعدا. يا حواه ما عندها فين تمشي، نتوما اللي راكو تغيبوا عليها. زيدوا كزيد. ايوا قول لاخويا فين راكو تغبروا؟ اه والله لا غير جري جري كي راه امها مسكينه. امك مسكينه تضروك، امك راها مخيرة كاليه شاربه مدوشه ما كان ما عليها، خاصها غير ولادها يسولوا عليها. كسرات لكم ما خويا كسرات لكم، واش محسوبين على بنادم ولا على الحطب اللي قلبكم كاع ما يحنش؟ بالعيد الصغير ما سولتو فيها لا انت لا خوك. اه والله لا غير المشاكل ديال الدنيا وصافي. لا خويا راكو غالطين، اسمح لي راكو غالطين من ساسكم لراسكم. يا انا لو كان لقيت ما نشم غير ريحتها، واش تا فيها الا جيت تشوفها غير ساعة في السيمانة؟ انا ما نقولكش كل نهار اسيدي، غير ساعة ولا ربع ساعة في السيمانة. راك ساكن غير منا وعندك اللوطو وما عندك مسبة باش تغيب عليها كاع هكا. يا والله يهدينا، والله الا غير الوقت اللي دارها. يا والله الا غير السبه ما تقول لي والو، زعما ما راهمش عندك الوقت كاع تمشي للقهوة ولا مع صحابك، ما راك تسارى ما راك تقضي صوالحك، غير امك اللي ما عندكش ليها الوقت. ها واخا تعرف تنقصها بنعاسك وتجي ترقب عليها. ما نكذبش عليك اخويا والله الا نساتكم، اما بقاتش كاع عجبتكم اليوم، كانت في الاول تفقدكم مرة مرة، اليوم والو. ايه والله يدير شي تاويل ديال الخير. المهم بغيت نقول لك سمحي لي الشهر اللي فات ما جبتلكش ديك الامانة، والله ما جلست. يا خويا واسمو نقول لك، انا نقول لك واحد الحاجة، انا خالتي جمعه راني شاداها بلا طمع، الحق ما كرهناش الخير وما كرهناش الزيادة، ولكن خالتي جمعه نديرها بلاصة ما اللي ما عنديش، تعيش معايا باش ما راني عايشه وندير فيها الخير، لا كون نصيبو حتى اللي يدير فينا حنا الخير من نكبرو. ما عنديش بعدا الفلوس باش نتصدق ندير يا بعدا الخير بيدي. ايه والله يرحم لك الوالدين والله يجعلها في ميزان حسناتك. المهم واحد مول بيجو غادي يجي بلاتي، راني جبت لكم واحد الحولي، لم تعيدوه شوية ديال المصروف. اه يا العمر الحولي كاع، يا ربي حمدتك وشكرتك، يا ربي حمدتك وشكرتك. عيشه فين راكي؟ روحي فقدي باك راه من اللي خرج يتسوق مع الفجر ما ولاش. هاتلا عليا بعد عليا لهيه، شكون انت؟ هاديك تاع الفسا، شكون هاد الراجل اللي راه واقف معايا؟ غير باك ديري ما عليك، والله ما تبقى فيك حتى يجي وتشوفيه. الا ما خبرتش عليك، عييت نستر عليك والو. إيه خدمتك خدمتك يا خالتي، جمع حقي فيه مزيان، هذا راه ولدك. ما عندي بولاد، عندي غير بنت وحدة اللي هي انتي، لا يطرح فيك البركة. خرجيه عليا، ايوا خرجيه، يجي باك يلقاه هنايا والله حتى يوريلك. سمحي لي أما، أنا راني ولدك، وقيلا غبت عليك حتى نسيتيني. راكي عزيزة عليا أما، وراكي في قلبي وعمرو ما نسيتك. رضاي عليا أما، أنا ولدك، واش ما عقلتينيش؟ ولدي شكون فيهم؟ الصغير ولا الكبير؟ ما رانيش نشوف، ما عنديش العينين ما يشوفوا مليح، فيهم الجلالة. أنا نور الدين أما، ما عقلتينيش أما؟ رضاي عليا أما، رضاي. إيه أنت نور الدين. إيه يا الحرايمي، شحال شيبت باك، مين بغينا نديرو لك الطهارة هربتنا. يا نوري. لالا يما تحننتينو قاشم غريب قورينو واشمتتو غلاذي جمار يما زد غاد الباب.